Président Club Ingénieur Spark, fondateur de la comité، باش يقولنا شنو رايو على l'événement، شنو عمل وشنو ناوي يعمل. عسلامة. Donc نرحبوا بالعباد كل الساعة. Donc ال challenge هذايا هو challenge ثاني مرة يصير، édition ثانية، وال but نتاعو هو but social باش يحاول يخدم المشاكل الاجتماعية كل. L'édition الاولى كانت على ال transport وال social media ولاقت نجاح باهي. Donc l'édition الثانية ان شاء الله اللي قاعدة تصير عملوا فيها l'inscription 24 équipes. هذا يوريك، كان دل على حاجه، يدل اللي فما اقبال على ال challenge اللي كيما هكا. نرجعوا لل thème. ال thème هو نتاع ال challenge هذا هو média و social media و l'éducation. ال thème هذايا généralement يخدم المشاكل نتاع التعليم في تونس، OK، ويحاول ديما يحل المشاكل، يعني السيد اللي باش يلعب ديما يحاول يحل المشاكل اللي يتعرض لهم، que ce soit l'étudiant ولا l'élève. بالنسبة للاقبال، الاقبال نروح باهي مش خايب، و déjà نحاولوا ديما نخدموا حكاية هكا ياسر باش تحاول تحسن ال niveau technique نتاع العباد. Merci. ميرسي. ضيفتنا هوني وعاونتنا باش عملنا l'événement تاعنا 24 heures. ليه مانيش مروحين. Bonne chance الناس الكل و ال sponsor نتاعنا تريتوكس اللي عاوننا في المصاريف نتاع l'événement. D'ailleurs جيناهم في اخر وقت، في اخر لحظه، في ليلة صلاة، اما quand même يعني عاونونا بشوية فلوس باش نحاولوا ننجحوا l'événement. Donc merci تريتوكس وان شاء الله à la prochaine.